يجي عرفها فريدك. الله، امال بتعمل ايه هنا؟ بخس عليك وعلى اللي جابتك. ودي عليك هبقى من الناحيه الثانيه. انت مفكر نفسك هتزيغ مني؟ ده انا ما حدش يتوقع. خلاص يا وحش بقى، احنا هنقضيها طول الليل ولا ايه؟ اخرس بقى. دول ولاد ابو السعيد ابوه. بالاذن يا عمو. الواحد ربك هو الواحد. اتنين يا الحسن يا الحسين. ثلاثة بالله. احمد والله حزنت عليك، والله تأثرت فيك. واحدة ابكي. ثلاثة اتنين واحد. يا راجل في حد يقدم العد ده تاني؟ ما بتقراش تكتب قبل كده ليه؟ اسمع، واحد اتنين تلاتة. والله ما عارف. حسبي الله ونعم الوكيل، ونعم الوكيل فيك يا كلب يا خسيس. طب يلا بقى اتكل على الله عشان الولاد تعدي على خير. طلع استنى، وحتى ابوك يا كابتن مات وقعت، وحتى ابوك مش هتعمل حاجه. استنى حيوان، وحتى ابوك تعبان يا كابتن. لا والله تعبان. في شيء جاي من النواف، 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 في شيء جاي من النواف. يا سويرا عاشق لل عاشق واكل دماغي. اي حد يجي على السكه بحطه تحت الدكه. ربنا جامد. شو ليش مين انت؟ انت شو مسوي؟ انا زعلان. ولا حد واخد باله مني. اسمي الاستاذ خنزير. خضتني
يا حمزه ايه ده كده عظمه قوي ده مش مظبوط يا انا ماشي انت بتهزر يا ابني يا زربة حبيبي بيحصل ده ما لحقتش تتهنى ما لحقتش تتهنى يا حبيبي انت خدت حاجة من الدنيا حسيب؟ لا طب خد اعمل يا جدع لايك اقرأ لي قول لي الله ينور ما تقلق اشتمني وبي ما كده بتقدرني